ايه ده؟ محمد؟ طب مندو؟ ما تقول يا عم انت مين يا عم؟ محمد؟ لا ده اسلام ده. يا عم ما تخلص فيه ايه؟ يا ابني مين يا جدعان؟ ايه ده؟ ايه ده؟ معلش انت يا مين يا صاحبي، عم؟ معلش يا صاحبي، والله انت شبه اسلام صاحبي بالظبط. انا اسف، معلش. ايه اللي انت بتعمله ده؟ معلش انا اسف، والله شبه اسلام صاحبي بالظبط. انا اسف على ما اذنك. اعرفش، انا فاكره صاحبك بيهزر معاك. يلا يلا بينا. يا ستي. الواد ده معصبني وحرق دم قوي. خلاص بقى، ما تضايقش نفسك، انت مش قلت انك انت ما تعرفوش؟ ما اعرفوش ايه البلاوي اللي بتحدف علينا طب دي. خلاص كبر دماغك. خش يا ست. ماشي يا محمد بقى، ما اللي تكبرش اخركوا كده يا الموضوع. ابني؟ ازيك يا ماما، عامله ايه يا ايه؟ ماما؟ الحمد لله. ايه اللي اخركوا كده؟ مالك؟ فيك ايه؟ مفيش حاجه. لا فيك حاجه وانا مش عارفاك. فيك ايه؟ ماشي يا اما حاجه غريبه بس حصلت. ايه يا ابني ولا خير؟ واحد حط ايده على عينيا غماها وانا فكرته صاحبي وما طلعش صاحبي ولا اعرفه. ازاي الكلام ده؟ مش عارف والله انا طب يكون محتار. صاحبك وبيهزر معاك يا ابني؟ لا